الجريمه السريه اللي هزات المغرب، ومن خلال هذه الجريمه هذه غادي تاكدوا باللي الفلوس كتخلي الانسان يولي بفعيل الشيطان. وهذا الشيطان اليوم غادي تعرفوا شكون هو، وغادي تعرفوا علاش عطيناه السميه ديال الشيطان. وشفتي على هذا الشيء اللي غادي يدير، غادي تعذروني على هذا الوصف اللي عطيته. 9 ديال الليل وكان الظلام، وحتى الضو ديال القمره ما كاينش، لان الضبابه كانت طايحه في داك الليله هذيك. التران ديال الشحن اللي كاين جاي من جديده وغادي لمدينه الدار البيضاء. السائق اللي سايق داك القطار غادي يتصل بالمركز اللي تابع ليه، وغادي يقول لهم راني دايز في البلاصه الفلانيه وحسيت براسي بحال ضربت شي حد، واش حيوان ولا انسان ولا ما عرفتش شنو داك الشيء. واكد عليهم باش يمشيو يتاكدوا، لانه بقى داخلو الشك، لان حتى الضربه ما كانش عاديه، وهو اصلا كان مركز في الطريق، ولكن الدقه ما عرفناش منين جات. وبالفعل داكشي اللي كاين، مشاو الناس اللي مكلفين بالسكاك، وخلال 39 دقيقه ولايه الامن بالدار البيضاء بدا يوصلهم بلاغ المفاد ديالو انهم خصهم يلتحقوا ضروري بدوار الهراشي، بالضبط في القطعه اللي كيقطعوا منها الناس ديال داك الدوار، لان كاينه تما واحد الحادثه وما فيها بان القطار ضرب شي واحد. التحققت الشرطه القضائيه والوقايه المدنيه لعين المكان باش يقوموا بالمعاينه، والضربه ديال داك الشخص اللي ضربو تران كانت صعيبه شويه باش تعرفوا عليه واش رجل ولا امراه، غير بالنص التحتاني ديال رجليه، اما الفوق تشتت كامل. جات الشرطه القضائيه وقامت بالاجراءات المناسبه، وتعطات التعليمات باللي داك الشيء خصو يتجمع قبل ما يجي التران اللي مور هذا اللي فات. داك السيد اللي ضربو تران عطاوه لقب ديال المجهول، لان لا بصمات بقاو، لا شي حاجه، لا وثائق ولا حتى شي حاجه تعرفون بالجثه. الفرضيه اللي طاحت في راس المحقق اللي مكلف بداك القضيه ان الرجل انتحر ولاح راسو براسو امام التران. المهم جمعوا داك المجهول وداوه المستودع الاموات باش يديروا ليه التشريح، واخا الحاله اللي فيها داك السيد ما فيها ما يتقلب وما فيها ما يتكشف، وحتى الظروف كتبين باللي خونا سالا مع راسو، الا ان الطبيب اللي مكلف والخبره اللي عنده في هذا المجال استنتج حاجه اخرى. وهذا التقرير اللي غيخرج به غادي يغير مسار ديال القضيه، من واحد صفاها راسو لواحد مصفيها ليه شي واحد. الطبيب اللي مكلف بالتشريح غادي يعيط للمحقق اللي مكلف في القضيه وطلب منه يجي عنده للسبيطار باش يشوف معاه واحد القضيه اللي جات للطبيب غريبه. مشى العميد عند الطبيب، قال ليه الطبيب الا لاحظتي هاد السيد فجبتوه لينا هو حفيان، ما لابس حتى شي حاجه في رجليه. ويقول ليه داك العميد ايه بصح هادشي كاين، وهو يقول ليه الطبيب هاد السيد هذا لو كان هو اللي ليح راسو، لو كان عنده لاطراس ديال الحجر ديال السكه في رجليه، الا كان شي واحد قلبو قاصح وشفر لهاد السيد الصباط قبل ما يقتل راسو. وزاد الطبيب قال للعميد باللي الحراره ديال الجثه فجبتوه لينا ما كانش طبيعيه، واخا ما متاكدش من هاد الحاله مزيان ما نقدرش نزم فيها دابا. وغادي يطلب الطبيب من العميد باش يعطيه واحد الوقت وجيز باش يوجد ليه تقرير مفصل على الجثه. هنا الشرطه غادي تحط الجثه في ركن ديال المتغيبين، لعل وعسى يجي شي واحد يسول عليه باش يحاولوا يعطيو ليه سميه وسط داك الملف. دازت ايام ماشي بزاف، والطبيب خرج باستنتاج نهائي، والشك ديالو كان في محله وفى بالوعد، وجاب التقرير للعميد ديال الشرطه. وبالفعل داك الميت مات قبل ما يضربوا التران. السبب ديال الموت ديالو ممكن يكون شي حاجه اللي سالات معاه، وهذا اللي قرر يتهنى منه مور ما دار ليه ديك الحاله دارو في الثلاجه عاد باش يطبق الخطه، وراها هزتو من الثلاجه وداه حطو في السكه وخلى التران يدير خدمته باش ما يبقاش يتعرف عليه شي واحد. وهذا الشيء كامل باش يتلفوا البوليس ويتطرحوا التساؤلات. وبالفعل تطرحوا داك التساؤلات، شكون هذا وعلاش تدارت هذه القضيه؟ واش لهاد الدرجه بنادم قلبه ما فيه لا رحمه لا شفقه؟ المشكل داز ايام واسابيع والمجهول مازال مجهول، ما كاين حتى شي خيط او شي راس خيط اللي شدو فيه البوليس، واخا غير العائله ديالو يقوموا باستجوابها، حيت ضروري خصهم يعرفوا السيد واش عنده شي عداوه ولا شي حاجه باش يعرفوا هاد الجريمه كيفاش وقعت. ولكن والو، ما كاينش اللي جا سول عليه. وهي طيح على داك العميد واحد الفكره ديال كون انه يمشيو عنده فين حاطينو وياخذوا داك السروال اللي لابس ويديوه للتشخيص القضائي لعل وعسى يلقاو شي بصمه. واثناء الزياره ديال العميد للجثه لاحظ العميد واحد القضيه، ان كاينه واحد الفتحه في الرجل ديال ديك الجثه هذيك، فتحه ديال عمليه
بحال السيد كان داير عمليه على رجليه وكانوا دايرين ليه الحديد او شي حاجه بحال هكا، ولكن ما نفعاتو بوالو داك الملاحظه. كيف ما نفعوش داك السروال اللي صيفطوه للتشخيص القضائي، لان هاد الخيانه اللي دار هاد الفعله هادي كان حاضي راسو من جميع النواحي. ولكن شكون اللي غادي يدير هاد القضيه وعلاش؟ وفين هو مع عائلته؟ وكيفاش ما كيسول عليه حتى شي حد؟ داز تقريبا شي شهر، واحد السيده غادي تجي هي ولدها للولايه ديال الدار البيضاء، كيقلبوا على واحد الراجل اللي غاب في ظروف غامضه. ناضوا الناس اللي مكلفين بالتوجيه صيفطوا داك السيده المستودع الاموات، قال له وعسى تلقى داك السيد اللي كتقلب عليه. وفعلا السيده مشات للمستودع الاموات، وداك السيد اللي مكلف تما بقى كيوريها واحد بواحد، ولكن ما لقاتش السيد اللي كتقلب عليه. وتمت غادا في حالهم. وهو يسول هذاك السيد هذاك، قال له واش تقدري تعرفي على واحد الشخص واخا هو راه في حاله حرجه؟ في الاول تردات، ولكن من بعد وافقات. جاها الفضول، ربما يكون هو. يلا داك السيد جبد الثلاجه وعرى ليه رجليه، وهي داك السيده تسخف. هزوها من تما بلومبيلونس وداوها للسبيطار. جا عندها العميد اللي مكلف بداك القضيه، ولكن بسبب الصدمه الطبيب اللي كان عندها تما ما خلاش العميد يهضر معها. طروا حتى لغدا عاد رجعوا عندها بين ما تقبلت داكشي اللي شافت. وبالفعل لغدا ولات شويه وتم استدعائها الولايه الدار البيضاء. هاد المره سميتها فاتحه، وهي مرات داك السيد اللي لقاوه ضربو تران. قال ليها العميد اللي مكلف بداك القضيه كيفاش عرفت عليه غير من رجليه. قالت لهم فاتحه ان سمير راجلي كان داير عمليه على رجليه، ومن خلال داك العمليه هذيك تعرفت عليه انه هو. العميد ديال الشرطه استبشر بالخير، واخا ان داك القضيه وداك الموضوع هذاك لا يبشر بالخير، ولكن على الاقل قدر انه يشد راس الخيط ويقدر يتبع هذاك الخيط هذاك باش يقودوا للسبب اللي دارت في داك الجريمه وشكون دار داك الجريمه. قال لمراتو عاودي الناس لا شويه عليه. قالت ليه باللي هما كانوا عايشين في فرنسا، وراجلها سميتو سمير، وباللي راجلها سمير كان حال واحد المحل في باري كيبيع اللحوم الحلال. قالت ليه كنا عايشين مزيان ووالدين غير وليد واحد. شويه بداو الخلافات بيناتنا وبدا كيتبدل عليا بسبب واحد الجماعه كانوا في فرنسا كيحلوا ويحرموا داكشي اللي بغاو، ولا كيجلس معاهم بزاف وكيعمروا ليه راسو، وقال لي ندير الحجاب ولا يطلقني. ولكن انا ما بغيتوش يفرض عليا، والحجاب نديرو غير شويه بشويه. وهما يقولوا لي الجماعه اللي كانوا كيجلس معاها طلقها، وفعلا بغا يطلقني، ولكن الحكومه الفرنسيه فرضات عليه باش يقسم معايا داكشي اللي عنده وهو يدير بناقص، وبقى معايا مده طويله. واحد شويه داك الجماعه ولا كيلاحظ عليهم شي حاجات ماشي هما هادوك، ولو كان بقى معاهم سمير كانوا غادي يدخلوه للحبس. وداك الشيء علاش سمير قرر يهرب منهم، باع داك المحل في فرنسا وقرر يولي للمغرب، ودار واحد المشروع في الدار البيضاء وقرر يخدم معاه ولد عمو، وبقى مره في الشهرين كيجي عندنا لفرنسا. ولكن في هذه الاونه الاخيره تقطع الاتصال بيني وبينه، وداك الشيء علاش جيت كنقلب عليه. العميد ولا كيقول ويلي القضيه ولات فيها تصفيه حسابات ولا كيفاش. وهي تقول مرتو فاتحه باللي فاش جيت للدار البيضاء ومشيت للمحل ديالو لقيتو مريبوه وبدات كتبنى في بلاصتو عماره. والغريب في الامر ان داكشي اللي كان عنده في المحل ديالو لقيتو في المحل ديال ولد عمو اللي كان مخدمو راجلي معاه. كيفاش هادشي؟ قال لي العميد ايوا هذه هضره اخرى. جابوا البوليس ولد عم سمير وبداو كيستجوبوا معاه. سميتك كنيتك فين ساكن؟ قال لهم سميتي سمير بن فلان. هو يتفاجأ العميد باللي السميه والكنيه ديال هاد السيد هذا متطابقه مع السميه والكنيه ديال الجثه، والمشكل حتى الشبه بيناتهم ما يمكنش. والغريب في الامر انه بالليل ونهار ولا حل حانوت بن قرير ومعمرو بزبابل ديال الفلوس، وهو كان ما يكسب ما يعلم. وهو يسولو داك العميد ما شفتي سمير ولد عمك فين هو؟ وهو يقول ليه من بعد ما باع الحانوت راه ولا لفرنسا. هو يقول ليه العميد توجه الله، واش انت ما عارفش باللي سمير لقيناه ميت؟ قال لي سمير لا. قال لي العميد انا غادي نوريك. ولد عمو كانت الشكوك كامله كدور عليه، ولكن الدليل اللي كيدينو ما كاينش. ولكن كيف كنعرفوا كاملين الروح عزيزه عند الله. ولد عم سمير غادي يستغل الشبه اللي بينه وبين اللي مات، وحتى السميه والكنيه غادي يصفيها ليه، وهو اللي غادي يلقيه للتران. هادشي علاش باش غياخد ليه الوراق وغادي يبيع ديك المحل ب 250 مليون ويشد الفلوس فاوطو ويولي حتى هو لاباس عليه. هاد سمير اللي صفاه لولد عمو حاصروه البوليس،
خصوصا فاش لقاو عنده الفلوس كثيره. هاد ولد عمو غادي يلقاو عنده 180 مليون وناقصه منها الفلوس اللي شرا بها المحل وجهزو مزيان، وهذا نفس المبلغ اللي تباع به الحانوت ديال السيد اللي لقاوه ضربو ترين وثبت عليه داكشي كامل. وتما فاش غادي ينهار وغادي يعترف ليهم كل شيء وكاع داكشي اللي دار. قال لهم طماط، وخصوصا فاش طمعني داك السيد اللي كان باغي يشري داك الحانوت، قال لي دير اي طريقه وانا غادي نتهلا فيك مزيان في هذا الحانوت هذا، وانا غراتني الفلوس وداك الشيء علاش باش صفيتها ليه، واضطريت نهزو باش نحطوه في السكه باش يضربوا تران وما يبقاش يبان ليه الاثار. وظنيت انا ان مراته ما غاديش تبقى تجي لانه كان هو وياها في المشاكل. خونا طمع كيسحب ليه باللي هي خالده، ولكن الروح عزيزه عند الله. هو باقي لدابا مشدود في هذه القضيه وما غادي يخرج حتى يديموا الامانه امانته. لهنا غادي تكون سالات القضيه ديالنا. كنتمنى تكون عجبتكم، واخا هي ما فيها ما يتعجب كيف ديما. نتلاقاو في جريمه اخرى وفي حلقه جديده اخرى ان شاء الله. تهلاو في راسكم.